Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo sur votre chaîne Biologie TV. Donc ان شاء الله في هذه الفيديو غادي نهضروا نكملوا الموديول ديال بيولوجي انيمال. الفيديو اللي داز هضرنا على لي بروتوزوير مسمياتهم حيوانات البدائيه. في هذا الفيديو غادي ندوزو حيوانات متطوره اللي هما ولا بلو ديفلوبي اللي هما لي ميتازوير، وبريسيزيمون غادي نهضروا على لي سبونجيير. الفيديو ديال لي بروتوزوير غادي تلقاو ليا ديالو في الديسكريبسيون. دونك لي ميتازوير ولا لي سبونجيير قلنا حيوانات متطوره او بلو ديفلوبي او نقولوا حيوانات السلام. دونك يعني ان هاد خونا هذا كيتعتبر حيوان. المهم اضيف الى معلوماتك بروتوزوير اولا كيتسموا كيف قلنا دي بوريفير. علاش؟ حيت عندهم دي بور، الخدمه ديالهم كيديروا فلتراسيون دو لو. هضرنا فلتراسيون دو لو. دونك شنو هم هاد لي سبونجيير؟ ce sont des animaux marins fixés dans un support، كيكونوا يا اما في لي زو دوس اولا في لي زو سال، يعني في البحر ولا في الواد. كاين انواع كيكونوا في الواد. شنو الخدمه ديالهم؟ قلنا انه كيديروا لنا فلتراسيون دو لو باش كياخذوا هما نوتريمون. دونك هضرنا على انهم ميتازوير، كذلك انهم ديبلوبلاستيك. شنو كتعني ديبلوبلاستيك؟ يعني انهم عندهم لوندوديرم وليكتوديرم، ما عندهمش الميزوديرم. عندهم في بلاصه الميزوديرم عندهم الميزوغلي. الميزوديرم شنو الدور ديالو؟ الا كنتو عارفين انه كيكون لينا لي زورغان. دونك الا رجعنا عاودنا هادشي ان لي سبونجيير ce sont des animaux marins métazoaires عندهم ديبلوبلاستيك نقولوا. دونك ما عندهمش لي زورغان، كذلك ما عندهمش ان فري تيسو. عندهم ما عندهمش با دو فري تيسو، عندهم دي فيبر سبونجين او با دو سيميتري. هادي خاصيه ديال لي سبونجير، ما عندهمش سيميتري، ماشي بحال هاد خونا دايرين راه عنده سيميتري نيت. اما لي سبونجير الحقيقيين الطبيعيين با دو سيميتري. اوكي، دونك درنا واحد المقدمه خفيفه ظريفه لي سبونجير. دونك دابا نكتبوا سبونجير. متنساوش ديروا لنا لايك ودي كومونتير باش نكمل لكم هذا الموديول في اقرب فرصه ان شاء الله الا حفزتوني. دونك هاد التصويره ديال هادشي اللي غنكتب هنايا غادي تلقاو اللين ديالها في ديسكريبسيون PDF، وكذلك التصاور الا بغيتيهم. دونك لي سبونجيير اولا قلنا ان سميتهم لي بوريفير، عندهم دي ستاد دو ستاد دو ديفلوبمون، كيكونوا في شكل كيوليو في شكل كيوليو في شكل اخر. بحال نقولوا انه كيكون برهوش مورا كيولي بلو جون، واخا كاينين المهم كيشرف، واخا ماشي جميع الانواع. اوكي، دونك لي ستاد كاينين ثلاثه لي ستاد عند لي سبونجيير. عندك ستاد اسكون، نهضروا على هاد ستاد اسكون. كاين ستاد لوكون، ستاد سيكون عاد لوكون. المهم الستاد اسكون الا جينا نرسموا الشكل ديالو، قلنا المهم نديروا هذا هو السيبور ديالنا، لي سبونجيير فيكسي سور ان سيبور. غير عندك فواحد لو ستاد لارفير غنهضروا عليه من بعد، كتوقع ديتاشمون كيبقى يعوم في الماء، هي كيتحرك، هي مرخي حتى كيلصق في السيبور. ما عندوش هما واحد الميثود دو لوكوموسيون. اوكي، دونك هذا قلنا السيبور ديالنا. نحاول نرسم دغيا هاد اوكي كما كتشوفوا. المهم حاولت نرسم سبونجيير ديالي في ستاد اسكون. المهم غادي نهضروا دابا على لي كومبوزون ديال هاد الستاد اسكون. خلاص هضرنا على ليكتوديرم و لوندوديرم. عندك هاد السبونجيير في ستاد اسكون كيتكون من هاد الجهه، هاد الخويه ولا هاد الكرش عنده، المهم الداخلاني ديالو كيتسمى اون كافيتي غاسترال اولا كتسمى لاتريوم. عندها سميه ثالثه، مهم نكتبها لكم هنا الا لقيتوها في التصويره. المهم تلقاوها في التصويره، عندها سميه ثالثه مبقيتش عاقل عليها. كذلك عندها هاد الفوهه ولا فوهه مهم ديال هاد سبونجيير كتسمى لوسكول ياك. كذلك مهم دابا نهضروا على هاد لي بور فيها جوج الانواع. دونك نقولوا نديروا حنا هاد الشكل هكا، فيها جوج الانواع. نديرو بور
فيها انواع، فيها النوع اللي كيدخل الماء ونوع اللي كيخرج الماء. يعني تقول ان النوع بحال كيدير الشهيق ولا ما عرفت كنقول لك، المهم كيدخل الماء، والنوع اللي كيخرج يعني كاين انالون و اكزالون. انالون كيتسماو لي زوستيول، و لي بور يعني اكزالون هو هاد خونا اللي هو لوسكول، هو هذا. دونك حتى هو كيتعتبر بور، مي لينالون هما هادو انالون. اوكي، دابا نهضروا على هاد الجناب هنايا. شنو كاين هنا؟ كاين واحد لي سيلول، وهنا كاين واحد لي سيلول واحد اخر. هنا كاين سيلول كيتسماو لي بيناكوسيت وهنايا كاينين واحد لي سيلول المهم دايرين بحال هكا كاري، وفيه واحد الفلاجيل. الدور ديال هاد الفلاجيل كيدير لك واحد لي موفمون فيبراتيف ولا المهم توربيونمون باش يدوز لك واحد لو كورون باش توقع الفلتراسيون دو لو. هاد لي سيلول شنو كيتسماو لي كوانوسيت. اوكي، دونك كنظن هضرت على كلشي في لا فورم بصفه عامه. المهم هادشي ديال لي سبونجيير. دونك ستاد اسكون قلنا عنده دي بور، يعني نقولوا عنده بليزيور بور. هذه كتعني بليزيور بليس. المهم انا عندي هاد الطريقه ديال الكتابه ديالي باش كنختصر. عنده كذلك بليزيور كوانوسيت. دابا ندوزو السطاد الثاني اللي هو السطاد قلنا سيكون. السطاد سيكون مهم، ما عنديش كندير نرسم لكم ديك السطاد معنفج. ليسونسيال في هاد السطاد سيكون هاد لي باغوا ديال في السطاد اسكون بحال زادو بتبليا ولا المهم قالت لهم انفاجيناسيون، يعني بقاو كيداخلوا ولاو بلوز ايبيس. يعني انه كان فهادشي كنحاول نرسم لكم مهم دغيا دغيا. المهم كيوليو دايرين بحال هكا، المهم شوف البوليكوب ديالك وما تحاسبنيش على الرسم ديالي الغريب. ليسونسيال المهم هذا سيبو زعما. دونك الكوانوسي قلنا الستاد سيكون داير بحال هكا، كتوقع انفاجيناسيون غير في بلاص لي بور اللي قلنا انهم كانوا انالون اللي كيتسماو اوستيول. بسبب هاد لي زانفاجيناسيون ولاو عطاونا دي كانو انالون، قلنا لي باغوا سون بليسي. عطاونا دي باغوا بلو ايبيس، وكذلك عطاونا دي شومبر في بلاصه هاد شنقول لك. هنايا كتوقع لنا فلتراسيون عادي، يعني كيدخل الماء من لي كوان انالون، وهنايا كتوقع لنا فلتراسيون كيخرج لنا من لوسكول. دابا عطاونا هنايا واحد لي شومبر يعني بحال كيفيبريو نقولوا. مهم يعني كيتسماو دي شومبر كوانوسيتير. اوكي، دونك هذا ستاد سيكون. دابا ستاد لوكون. ستاد لوكون ما عنديش كندير نرسمو، نقول لكم غير يعني الخاصيات ديالو. انه في هاد ستاد لوكون ما بقاوش عندنا ديك لي كافيتي غاسترا ولا لاستريوم، ما بقاش عندنا كاع، يعني با تاتريوم. كذلك ولاو عندنا هنا كان عندنا المهم شومبر قلال، شومبر كوانوسيتير كانوا قلال. مي دابا ولاو عندنا بليزيور شومبر وليني بلو كومبليكي. دونك سميناهم دي شومبر فيبراتيف ولا دي كوربي فيبراتي، يعني كوربي فيبراتي. كذلك ولاو عندنا هنايا كنا هضرنا على كانو انالون، حتى هنايا عندنا لي كانو انالون وليني ولاو كثار، يعني نقولوا ان عندنا بليزيور كانو انالون.
وخلاص. عنده plusieurs entrées، عنده كذلك plusieurs sorties d'eau ولا plusieurs oscules. هادو خاصيات ديال السبونجيير في ستاد لو كون. دونك هنا هضرنا على لي ستاد، 3 ستاد قلنا كاين اسكون والسيكون ولو كون. يعني سبونجيير عادة العاديين كيدوزو كاع من هاد لي ستاد، كيكون اسكون مرة كيولي سيكون مرة كيولي لو كون. كاين واحد النوع غنهضروا عليه دابا شويه، يعني كيكون غير ستاد لو كون. المهم ستاد اسكون قلنا انه عنده لونطري اللي كتسمى الاوستيول والسورتي اللي كيتسمى اوسكول، يعني لي بور انالون لي بور اكزالون. عنده دي شون دي كوانوسيت وعنده دي بيناكوسيت. الكافيتي غاسترال كتكون في الوسط. بينما في ستاد سيكون كيكون في بلاصه لي زوسيول كتولي عندنا كانو انالون، باغوا بلوز ايبيس، شومبر كوانوسيتير. ستاد لو كون ما عندوش لاتريوم، يعني ما عندوش هاد الكافيتي في الوسط، ولا عندنا سميتو دي كوربي فيبراتي، بلوزيور كانو انالون و بلوزيور اوسكول. اوكي، دابا نهضروا على الانواع ديال هاد لي سبونجيير. فهاد لي سبونجيير عندك 3 د الانواع، 3 ديال الاشكال يعني مختلفه، كل شكل عنده سميتو الخاصيات ديالو. قبيل هضرنا على لي ستاد، مي دابا نهضروا على الاشكال ولا نقولوا الانواع ديال هاد لي سبونجيير. عندك لي كالسي سبونج، اهم حاجه فيها هو هاد كالسي. المهم يعني انه مكون من الكالكير، يعني بريزونس ديال واحد السبيكول كالكير. عندك كذلك لي زيكزاكتينيليد وعندك لي ديمو سبونج. دونك 3 الانواع كل واحد عنده خاصيات ديالو. هاد الفيديو غادي نوقفها حد هنايا باش ما نبقاش نطول عليكم في الفيديوهات. ان شاء الله نكمل لكم في الفيديو الجايه، وكيف قلت لكم التصويره ديال هذه تلقاوها في اللين في ديسكريبسيون. ما تبخلوش عليا باللايك وبدي كومونتير باش نحاول نكمل. ما تنساوش بوطون سبسكرايب ولا ابوني ولا اشتراك ولا مهم بشليحه ما عرفت شنو كتعني. ليسونسيال تعاملوا معنا وباش نتحفزونا نكملوا ان شاء الله في هاد لاشين.